مرحبا استاذ. استاذ، بلكي تشوف لي هاي المعاملة وتوقع لي عليها، رحم الله والديك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بس عندي ملاحظة بسيطة قبل لا أشوف المعاملة، كان المفروض تقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليش؟ لأن تحية الإسلام هي السلام عليكم، صح ولا لا؟ العفو، أنا أعتذر حاج. لا لا، على شنو تعتذر؟ أنت ما غلطان، بس أنا شنو، من باب النصيحة، احنا كمسلمين لازم نقول السلام عليكم، والدين النصيحة، فأنا أنصحك كمسلم، وأنت أخوي مسلم لازم أنصحك، فتحيتنا شنو؟ السلام عليكم. هاي إذا كنت مسلم طبعا، أنا ولو يجوز تدخلت أمور ما تخصني، أنت مسلم إن شاء الله؟ اي نعم، أنا مسلم إن شاء الله. أها، الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام. وأنت كمسلم، يعني أخي المسلم أخو المسلم، من واجب أن أذكرك. الله سبحانه وتعالى شو يقول؟ وتحيتهم فيها ماذا؟ سلام. والنبي صلى الله عليه وسلم شو يقول؟ يقول: ألا أخبرنكم بشيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ قال: أفشوا السلام بينكم. فيا أخي المسلم، كنصيحة، أنهم تقول مرحبا وهلا وهاي ترى كلها سوالف الغرب الكافر، احنا كمسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هسه انطيني معاملتك واني بخدمتك. الله عليك حاج، والله يكثر من امثالك. معاملتك كاملة ان شاء الله، ما بيها نقص، بس ورقة واحدة بعد تخليها، وانا ان شاء الله اوقع لك اياها وتسلمها الوالدة، والله وياك ان شاء الله شغلتك كاملة. بس استاذ، موظفة التدقيق قالت ما بيها اي نقص، شيكتها كلها ورقة ورقة، قالت بس التوقيع مال الاستاذ وتكمل. اي صحيح، هو مو ذاك النقص يعني، بس شوي شغله بسيطه، يعني دفعه بسيطه. الدفعة يعني شلون؟ ما فهمت استاذ، شنو المطلوب من عندي؟ شو القضية يا معود؟ انت مو بالعراق؟ دفعه بسيطة يعني فد ورقة من هاي الحمراء المعجونيه شويه، هم ديروا بالكم علينا، احنا هم اصحاب عوائل. رشوة يعني؟ لا، شنو صار لك ساعة على مود ما قلت السلام عليكم كليت راسي، قال الله وقال النبي ومشيت فيلم الرسالة كله علي، وبالاخير تاخذ رشوه. هاي شلون قبلتها على نفسك حاج؟ استغفر الله والعياذ بالله، هاي ما مقبولة من عندك. شنو رشوة؟ هاني قلت لك هديه، والرسول قبل الهدية. اعوذ بالله من المال الحرام، اعوذ بالله. بس الهدية اذا اني انطيها من كيفي، مو اجبارا. انت هسه جاي تجبرني، جاي ما توقع المعاملة الا تقول لي اريد معجونيه، هاي مو هديه، هاي رشوة. بعدين انت من توقع لي اياها وتراجعها، انت جاي تتقاضى راتب؟ لا، ما تقاضى راتب، جاي يجيك راتب نهاية الشهر، وهذا الراتب يجيك مقابل هذا العمل. اذا انت هسه تاخذ من عندي فلوس هيجي، هاي حرام عليك، رشوة. انت ما قاعد تشتغل هنا ببلاش، جاي تاخذ رواتب حسب الاصول. انا هم اعلمك، مو بس انت تبيحني براسي من ساعة. هاي حرام، وانا انطيك اياهن على مود تمشي معاملتي، بس انت مشكون الذمة امام الله، وانا ما ابريك الذمه، لا انت ولا والديك. يا بدي يلا، حرام حرام، على اساس هو صار لي شهيد لعتابي. تجيب ال 25 تمشي معاملتك، ما تجيبها شوفني ظهرك، يلا عندي الف شغله.